اسمع هلا يا اخي تصدق حاسس نفسي اصير محقق. اما من جدك؟ ياب توني تابعت مسلسل تحقيق وحاسس اني ايش متحمس وجاهز. تدري اختبرني عطني اي سؤال. طب عندي لك لغز وباك تحله. هات. فيه بيتين قاعدين يحترقون، واحد لشخص غني وواحد لشخص فقير. حلو. فجاء بلاغ للشرطة انه في بيتين قاعد يحترقون، مين تتوقع بيساعدون اول؟ الغني ولا الفقير؟ اكيد الفقير ما يبي لها. يا سلام صح عليك، اجابة 100% صحيح. كفو قايل لك بس عندي اصير محقق. بس لا تنسى الشرطة مو شغلتهم يطفون الحريق. هلا وسهلا بكم يا اخوان، الاخبار شو زين؟ ان شاء الله كلكم بخير. نعم يا اخوان، اليوم ما في مجال للضحك. اليوم يا اخوان عندنا تحقيق، عندنا جرائم، ناس ماتت وناس انسرقت وناس صار لها مواقف راح نحقق فيها ونحل القضايا هذه. اليوم كنا نعتبروه نايم يا اخوان، يعني نايم وغاط بالنوم وزي ما يقولون ماخذها بسابع نوم، واحنا موجودين اليوم بداله. لما نقول احنا تحسبوني الحالي، لا اليوم معي واحد من اقوى المحققين في العالم، 7 سنوات دراسة في الجامعة علشان يحقق في جميع قضايا العالم ويصير محترف فيها. ابيكم كلكم ترحبون معي بالمحقق العظيم الاسطورة ابو رياض. هلا والله يا شباب. هاي ما احسن حسابها عيد يرضاني ولا لا لا حياك يعني مو اسطورة برضو؟ لا لا اسطورة. اوب دكتور سترينج يا اخوان. ليش؟ اذا ما ضبط تحقيق افتح بوابة وابقع. اهلا وسهلا بكم محققنا. أهلا وسهلا. طبعا يا اخوان فكرة ضحك ما في. اوه محقق. هم قالوا لي جدي بس مو هالدرجة. محقق ما يضحك. اوكي يا اخوان، فكرة فيديو اليوم كالتالي. معاذ جايب لي 3 الغاز وانا جايب له 3 الغاز. باغي المتابعين واسلم عليهم في اي لحظة. هذا مو شغل محقق. لا المحقق يمكن يرتبك المتابع ولا انت من شيء. اي جامعة دارس؟ غريب المحقق هذا. علمونا كذا. فاللي راح يصير يا اخوان راح نشوف هل معاذ راح يجاوب على الغاز اللي انا جايبها له والعكس، ونشوف مين في الاخير المحقق الافضل، انا ولا هو. طبعا بحرق عليكم وانا افضل. انت قلت هل؟ متاكد انك بتجاوب على الغازي؟ طبعا. معاذ انت لو اقول لك 1 زائد 1 تقول لي 4. غلط 2. والله صدمتني. وقاعد افكر. فيديو اليوم برعاية لعبة جنشن امباكت. لعبة جنشن امباكت مجانية وموجودة على كل المنصات، تقدر تلعبها على البلاي ستيشن، تقدر تلعبها على البي سي، تقدر تلعبها على أجهزة الايفون، على أجهزة الاندرويد، حرفيا موجودة بكل مكان. مميزات اللعبة انه اذا كنت قاعد تلعب على البي سي وجاك مشوار وتبغى تطلع يمديك تكمل من محل ما وقفت بالجوال. لعبة جنشن امباكت هي لعبة RPG عبارة عن عالم مفتوح ومدن كثيرة يمديك تزورها، وكل مدينة لها ثقافتها الخاصة. بعد ما توصل الى ليفل 16 في هذه اللعبة يمديك تلعب مع اخوياك. اللعبة تهتم للاعبين، فكل مرة تلقون اللعبة قاعد تتطور وتضيف حاجات ثانية، وحاليا فيه فيرجن جديد من هذه اللعبة باسم سمر فانتازيا. اللعبة من كثر ما هي جامدة يا اخوان اخذت جائزة افضل لعبة في عام 2020، ويوم جات سنة 2021 قالوا خلنا ناخذ الجائزة مرة ثانية، وفازوا برضو بافضل لعبة في السنة الثانية. في اللعبة هذه يا اخوان راح تلاحظ من تزور العوالم اللي موجودة فيها، وبوجود بعض الالغاز اللي لازم تكون ذكي علشان تحلها. اللعبة جدا رهيبة يا اخوان، راح احط لكم روابط تحميلها تحت في صندوق الوصف. حملوا اللعبة وجربوها، يعني مجانية، لا تقول لي والله مشوار. حملها وجربها وباذن الله راح تستمتعون. شكرا جنشن امباكت لرعايتكم هذا الفيديو. جاهز للغز الاول؟ جاهز. قضية قوية تحتاج تركيز عالي منك. ايش سويت؟ الوقت. ورا قضايا ثانية مستعجل؟ لو تعجل علينا. تفضل. هذه البنت اتصلت على الشرطة، الشرطة قالوا الو السلام عليكم، ايش السالفة؟ قالت الحقوا زوجي مات. كيف مات؟ قالت لهم طاح من الشباك فجأة. اوكي. زي ما تشوف طبعا يا استاذ معاذ قدامك الان، هذا هو زوجها اللي طاح ومات. احنا دائما ناخذ صور اي خذ راحتك. لا مو اموان المثال. لا انت اللي قاعد ترغب. اوكي ممكن يكون في كل شيء دقيقة. لازم يكون موجود. خذ راحتك خذ راحتك. تفضل. والله ابد بعد وقت قصير وصلوا المحققين. احنا دائما سريعين ترى ما نطول. وصلوا لوكالة الجريمة، شافوا الضحية وقالوا للبنت اطلعي فوق اشرحي لنا الموضوع ايش صار؟ كيف صار. دائما نسوي كذا. قالت لهم زوجي وصل بعد الدوام جاي يبغى غدا، حب حق تعبان راجع ورا مشوار يبي يتغدى. قالت له قبل لا تتغدى تفضل غسل لي ونظف لي النافذة اللي انا اتفقت وياه قبل ما تطلع من الدوام انك تسويها، فما راح تاكل لما تسويها. فقال طيب. سيطرة هذه ها. جدا هذه هي صاحبة الأغنية شكلها. فرح الزوج ينظف فجأة طاح ومات. الغريب انه بعد ما قالت لهم الكلام هذا الشرطة مباشرة مسكت الزوجة وقالت انت القاتل. تصرف سليم. كيف؟ بسبب يوم احنا كنا موجودين في الموقع لقينا النافذة نظيفة، الزوج يوم جاي ينظفها كانت نظيفة فزلق الزوج وطاح. انت وين ماخذ الشهادة قلت لي حقت المحققين؟ اجتهاد شخصي. واضح انه لا اجل تفكر كيف؟ مو صحيح؟ اطلع من شخصية المحقق معاذ. اصبر. اي هذا اللي نعرفه. ايوه تفضل. اوه بسيطة. كيف؟ يسار.
لحظه شلون طيب ما في عطني الساعه كم مات؟ ما ادري والله، شوف ما ادري. ليش طيب؟ هذا اللغز. اوف ما نظف كويس فالزوجه زعلت يا الحياه سهله كذا ها. وعادي ورسم من جديد، ما هي لعبه ما على طول مسكوها. عرضوا مسكوها وعرفوا ان هي القاتله. كيف عرفوا؟ ركز بكل شيء انا قد قلته. عيد. يوم سالوها قالوا لها ايش صار بالضبط؟ قالت زوجي رجع من الدوام غير ملابسه، جات لين عندها قالت لها وين الغداء؟ قال ما راح تتغدى الين ما تنظف الشباك او النافذه، وبعدين طاح فجاه وهو جالس ينظف ومات. من كلامها هذا عرفوا ان هي القاتله. ما نظف الشباك. ايش نظف؟ ما نظف شيء. اعطونا شيء اطق فيها. شغل مخك. هذا ناروتو. ايوه يقول ما فصل شيء. يقول ما مات اصلا. خيب ظني للاسف. ليش؟ كيف عرفوا انه هو او هي القاتله؟ الجواب كالتالي. يلا. قالت لهم هو رجع بدل ملابسه من الدوام وقال لها ابي الغداء، ولكن يوم طاح بملابس العمل. نعم ميت بملابس العمل، ما غير ملابسه. انت حمار. والله صدق. وهذه ملابس عمل هذه؟ لو تلاحظ ها شوف هذا الجنز ها؟ هذا الجنس، شوف هذا شغل برامكو انا ازرق. والله معليش لغزك يا اخوي مو واضح. والله معليش محقق تعبان جدا. لو انا الحين بعطيك جريمه صارت لنا وحليتها وابغى اشوف كيف بتحلها. عطني. الجريمه الاولى توفى صاحب بيت. والله اجرب. قلت عزيز. توفي صاحب البيت وداخل البيت هذا فيه 4 اشخاص. اوكي توفي ولا قتل؟ ما ندري. اوكي 4 اشخاص موجودين في هذا البيت. حلو. فهم متهمين في قتل معناته مقتول. حلو. وجو المحققين ما بقوا زاويه ولا صوروها، قالوا ال4 اشخاص اللي كانوا موجودين حضرون عندهم. ايش سووا؟ حضروا. الشخص الاول زوجة الشخص المقتول. اوكي قالوا الله وينك؟ يصبرها ان شاء الله. قالوا وينك يا فلانة في الساعة الفلانية؟ يا فلانة في الساعة الفلانيه. اوكي قالت كنت اتسوق مع الصديقات. حلو، ضاع المول. معناته ايش؟ ما هي موجودة في البيت. اوكي. سالوا صديقاتها فعلا مش موجودة في البيت. الشخص الثاني اللي هي مين؟ الخادمه. جو شو تسوي؟ سالوها ايش انت تسوي ايش؟ قاعد العب فالورانت. بتنظف البيت شو بتسوي؟ فكانت قاعد تسوي اعمال منزليه. اوكي فايش؟ زلقت. الشخص الثالث الطباخ. اوه هذا غني هذا بيته. ايه يقول شخص فاحش الثراء. حلو. يقول لك فاحش ما بعده شيء. حلو كانهم يقولون معاذ. ايش الطباخ سالوه ايش تسوي؟ قاعد اطبخ. اكيد قاعد اطبخ. ايش تطبخ؟ اطبخ الفطور. حلوين. الشخص الرابع اللي هو الفلاح. اوكي. سالوه ايش كنت تسوي في وقت الجريمه؟ قال كنت اقصص الشجيرات. حلو. الجريمه متى صارت؟ صارت بعد الظهر. حلو. مسكوا الطباخ بوباش. ليش؟ الطباخ ايش كان قاعد يطبخ؟ شكشوكه صح؟ شكشوكه ايه شكشوكه مين يسويها بعد الظهر؟ في. ما في. انا واصل ترى ما انام الا بعد. ايوه هو انت بس انت مو قاتل معاذ ان شاء الله. القاتل الطباخ والسبب انه قاعد يطبخ فطور. الله. جوابي صح؟ قايل لكم يا اخوان انا اليوتيوب ترى احتمال كبير انكم في الايام الجايه. راح تحقيق مباشره. عطني هذا وانا بجي معك. اوكي ابيك تلحقني ابيك تروح يلا معاي. لا انا بروح قبلك ما بلحق. اتمنى. نعم اتمنى. نعم ترى سوف ترى هذا. خذ اللغز. يلا. في واحد يا معاذ كان طالع بسيارته، فجاه وهو طالع بوف طلقت السنايبر. الرجال استهدف ومات في السياره. يوم جات الشرطه تتوقع سوى 360 يوم قتله؟ لا ما كان اخر لاعب. جو الشرطة يشوفون الموضوع يدرسون شو السالفة يحققون. تخيل لقوا بس الدم في جسد الشخص اللي موجود داخل السيارة، ما لقوا أي أثر لأي بارود طول السيارة. معناته إيش؟ الشخص ما انطلق عليه يا حمار كيف مات؟ يعني مو بالسيارة انطلق عليه. انطلق عليه من برا، ولكن الغريب ان السيارة قزازها مسكر، ما صار شيء ولا في اي خدش على السيارة من برا، ما في الا اثر الطلقة على جسد هذا الشخص. حلوين. فكيف صار شيء هذا؟ اللي صار انه ركب هاك انت تقول انطلق عليه جاته طلقة بس ما في اثر لا السيارة طلقة ولا على شيء. السيارة ايه. ولا في البارود حتى موجود من داخل السيارة. انت حق ما في مسدس ما في ولا شيء، ما لقوا شيء. اجل قد طلق عليه من قبل. بعدين قال اوه طلقت علي يلا بروح اسوق. والمجرم وضعه في السيارة. لا هو قاعد يسوق كان. فجأة مات. ايه انطلق عليه. احنا لما نجيب الغاز نجيب. كان منزل الدريش. اوكي. فجأتها الطلقة. يوم وصلوا الشرطة ترايش كاملة. المجرم رفع الدرايش المجرم من ما هو اجل موجود. ابعاد التهم يا في فكرة حلوة بس المجرم ما كان بعيد مرة ما كان. ليه؟ انا بقدر اسولف مع بقي شوي انت خذ راحتك. والله ما يعني ما قلت كل احتمالاتي اللي ممكن تنقال. لا تقول ما اعرف انا هطف. انا ماني هطف. خلاص اقول جوابك يلا قول. وهقت ما ادري. وانا بك تلحقني فريق التحقيق. صعبة هذه انا بقول فيديو. طيب انا اقول لك الشخص هذا يوم انطلق عليه ما سالتني ايش كانت سيارته بي ام دبليو كشف. يوم انطلق عليه زي ما انت شايف كان فاتح
السقف، فيوم انطلق عليه قال اوكي خلاص انا نقفل السقف. والله جو فتح السقف انطلق بعدين قفل لا السقف. لا يمكن. آه. لا يمكن. بس ترى من جد هذا جواب. طيب بس الكشف مقفل في الصوت. اي وبعد ما انطلق قفل الكشف. حمار. اوه خلينا نقفل عشان الشرطه. شيل القاتل مدري المقتول الهطف. يا اخي يمكن، طب فكر فيها، يمكن هو تو جاي يقفل جات الطلق. طيب لو شغل المخيخ نفس الفكره حق الدريشه يعني، لكن جاء نوبه الصواب. طب الدريشه كان انكسرت. لا هو كان منزله وصادفت سبحان الله يمكن ينزل. جاوب ما اسمع عجبني. طلقه جت هو قاعد. هذه ما تصير في بوليوود، اوعدك اكلم شارخ خان يصير. والله يسويها. هذه واحدة اسمها سوزان اتصلت على الشرطة وقالت بعيد عن كل شيء. مين سوزان يبغى؟ توتر دقت سوزان على الشرطة وقالت يا هو انتبه. دقت سوزان على الشرطة وقالت ايش؟ الحقوني. ومين جاء معاه؟ امشي. دقت سوزان على الشرطة وقالت ايش؟ الحقوني. لحقوها الشرطة. طيب يوم جو الشرطة يشوفون ايش فيك يا سوزان؟ قالت الخاتم ضاع انسرق. دق على الشرطه. خاتم دايموند ليفل ماكس. اوكي من الاخر قيمته ما يحتاج. والشرطة قالوا يا الله والله هذا يعني مبلغ كبير جدا لازم نساعد الاخت. حلو. سوزان. اكيد انا مساعد اخت سوزان. ايش فيك انت؟ يوم جو يشوفون مكان الجريمة جريمه خاتم ضاع. انا اجل عندي سجل جرائم من الاشياء اللي ضيعتها. لا كنت تتهمني لا سمح الله. يوم جو يشوفون مكان يعني المكان الشبهة للسرقة اللي صارت. ايش مكان الشبهه للسرقه اللي يا صارت؟ اخي اسكت. اوكي قول لي كذا، قول لي سلك فاهم؟ اسكت. جو المكان الجريمه، مسكين الخاتم انقتل. اسكت يا شيخ. شوف المكان حق الجريمة. هذا المكان. قول لي في مكان وردي. اصبر. جو لي مكان الشبهه. يا اخي اسكت. انتظر واسكت. اوكي لازم تنتظر. يلا يا سوزان روح. لقوا في الصالة فوضى عام فقالت الحقوا شوفوا الحرامي شكله داخل من هنا. اوكي شو يطلعون؟ ما لقوا شيء، ما لقوا انه في احتماليه سرقه، بالعكس وجدوا انه الاخت سوزان قاعد تكذب. قبضوا عليها بتهمه الاحتيال على الشرطه. وات؟ نعم شوف الاخت سوزان وهي مسجونه بس في الصاله حقتهم مسجونه. عرضوا صور دي اي واي سجن سريع مباشرة. نادوا الادمن. كيف تسوي سجن؟ نادوا الادمن تي بي. المهم سجنوها. ليش؟ الان هي دقت عليهم قالوا تعالوا في عندي خاتم مسروق. إيه. جو لقوا في حوسه بالصاله عنده، مسكوها قالوا لها انت المسجونه انت كذابه. ايه كيف عرفوا؟ الخاتم كان بيدها. لا حبيتها. الله يعطيك فكرة رهيبة بس ما اتوقع اخت سوزان لهالدرجة. مين اللي حبيتها؟ سوزان؟ لا ايش فيها؟ انا عرفت. شوفوا تحريات ممكن توصل لتحريات كلب ممكن، بس اتمنى انها ما توصل. انت كلب بس ايش التحريات؟ ممكن يا قليل الادب ان الزجاج منكسر من الداخل مو من الخارج. كيف يعني؟ الان لما انت ترمي زجاج تكسر الزجاج. ايوه فالكسر تبين اذا كانت من الداخل ولا من البر، فاهم؟ كيف تعرف من داخل ومن برا؟ يا اخي لما تصور مع غبي هذا اللي يصير. زعل لنا كلب. والله ايش وضعه؟ عطي تحيه لك الاخير خلاص صدق. عرفت الجواب. بصمات الرجل. بصمات الرجل. يا سلام عليك. ايش فيها بصمات الرجل؟ والله ما ادري، حسيت انه لها دخل. لو طلع شوف رجل ايش مقاس. اوكي شوف مقاس الرجل هذا. حلو، هذا مقاس رجلي هذه. حجر ومقص. ايش حجر ومقص؟ الشرطي هذا. صح. حجر ومقص نسجنك ولا لا؟ يلا. اذا فزت نسجن كذا فزنا احنا. ما عندي التحليل اللي قلته انه اللي هو الكسر من داخل مو من برا. طيب اذا الكسر من داخل اين يقع بقع الزجاج؟ توقع بقع الزجاج داخل، اذا كان من برا توقع برا. انت مشكلتك انك كلب ذكي. الله يسعدك والله شاهد احتس فيها صراحه. اذا كان الكسر من داخل فالقزاز يصير برا. على حسب انت وايمك. يعتمد على الايم وثقل الشيء اللي ترميه. اذا انت شفت لاحظ هنا القزاز مو موجود معناته الحذفه كانت من داخل. يمكن يا حمار المصمم حق الفوتوشوب نسي يحطها. لا يا حمار هذا تحليل. واحد اللي جاوبه صح عارف. انت جانبت الصواب. الحمد لله. جانبت الصواب. الحمد لله. يعني الى الان انا في طريقي الى وين؟ كليه التحقيق ان شاء الله. انت الى الان حتى سيارتك ما شغلت. نبيك تعال باليوتيوب يا الله بفضل. لا انا بعطيك لغز باذن الله تجاوبه وتلحقه لزق. يلا. ايش بتقول لنا مين سوزان؟ لا ولا هذه واحدة حلم من أحلام حياتها أنها تسوي باراشوت، وبالفعل راحت وحاولت أن تحقق هذه الأمنية، في النهاية ما حققت. هو ما في لغز أصلا لا. فعلا والله وصلت الحين للطيارة بتحقق حلمها، وأعطوها المعدات حقت الباراشوت السوالف هذه. جات الغبية رمت المعدات ونطت، ولكن المفاجأة أنه ما صار لها شيء. يوم طاحت كيف صار شيء هذا؟ طلعت سبايدر وومن. والله ندمت الآن إني قاعد أصور الفيديو هذا. يوم وصل الارض هذا جو. يوم قربت سويت
وتعلقت وراه. وربك عم مصدوم انا. انا مصدوم ما توقعت يعني. بس ترى مو سبايدر مان، سبايدر ويمن، عشان يعني ما يصير بعض الاخوه يقولون كيف ايش رجال. الجواب سخيف والله صدمتني. تفضل طيب كمل. قال لو قلت سوبرمان يطير اسرع. سوبر ويمن. سوبرمان. تفضل. لا والله تجاوب كيف؟ بس خلاص والله بس هذا اللغز. عندها احتياط. وش عنده احتياط؟ شيلته ليش؟ عنده احتياط يقول لك. يوم وصلت الارض يوم وصلت الارض اتحداك. الطياره مو تقلع. صح عليك كابو. هذا الجواب. طبته الطياره توها يعني موجوده على سطح الارض. الف مبروك. الان انت شغلت سيارتك بديت تلحق فينا كليه التحقيق. المهم يا جماعه الخير يعطيكم العافيه على المشاهده. لو كنتوا تبون جزء ثاني ما راح نسوي. لو تبون جزء ثاني بالله والله اعطونا. استمتعت جدا. الله يسعدك. يعني عرفت اني مالي بالشغله يعني. الحمد لله مرات ترى بعض النقم فوائده. صحيح. نعم. ترى ولا احد لازم يعترف. صحيح. مو كل شيء يعني يكابر فيه انه يعرف. صح. انا اعرف انهي الفيديو بس. Yeah. بدي انهي لو تسمح لي. تفضل. يعطيكم العافيه اخوان على المشاهده. اشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. مع السلامه. كلنا الليك تبزع التوب حسدوا فيك نهار وليل جوي الفليك شارع وبيت ظبط الكيف يا بتكلم بالجينز انا مش شايف غير اسمع ترين سامع وعارف ان احنا كينجز واللي متضايق دق جرم اللين يا